اهلا ومرحبا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. غبرت عليكم بزاف، ديما كنقول لكم هذه المقولة ديال انني غبرت عليكم بزاف. المهم جيت وما جيتش بيدي خاويين، جبت لكم واحد le gel nettoyant اللي ما كيتعداش 5 دراهم، واللي الا جربتوه والله العظيم الا غادي تشكرونا عليه بزاف. Gel nettoyant اللي كنت كنبحث في واحد القناة كتعجبني انني نتفرج فيها، عند واحد السيدة صحراويه وكدير وصفات ديال الوجه وهذا. بقيت كنتفرج حتى طحت فيه. أنا كما كتعرفوا البنات انني تعذبت بزاف مع les gels nettoyants ديال الوجه، كل مرة كنستعمل واحد، كل مرة وغاليين، يعني ما يمكنش ان كل مرة تبقاي تاخدي واحد 150 ولا 200 درهم ولا 120. دابا كلشي اصلا طلع، يعني كلشي طلع في الثمن، ما يمكنش بزاف، يعني بزاف. صافي بقيت كنقلب، قلت علاش لا، غادي نجربو ان شاء الله، ومن بعد واحد المدة ملي نشوف النتيجة غادي نشاركها مع الناس ديالي. ولكن ضروري ضروري من مرطب، لان كما كتعرفوا في هذا البرد هذا راه واخا تغسلي بوجهك ما نعرف بايش، ضروري خصك ترطيب الوجه. غنشارك معكم واحد البوماده، غير التصويره ديالتها ما عنديش، عندي غير شوية منها حيت شراتها اختي وعطاتني نجرب حتى انا نشوف واش غتجي معايا، وغنخلي لكم التصويره هنايا. غادي نشريها ان شاء الله، ما غاديش نخطيها، هي غزاله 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 في الترطيب، كتحمق، وغير ب 50 درهم، رخيصة من الباره. المهم غتخليكم معايا، غادي نوريكم المكونات اشنو هما وما تمشيو فين، خليكم معايا. المهم البنات غادي تسمحوا لي حيت كنت صورت لكم ما عرفتش ما تصور ليا حتى شي حاجه، كان كيسحب ليا الكاميرا كتصور ولكن الفيديو ما لقيتوش مسجل نهائيا، سمحوا لي. المهم نديروهاش مني قلة الصواب. المهم الوصفة هي هذه. هنايا البنات راه كاين الشوفان واوراق السدر، الشوفان واوراق السدر طحنتهم وغربلتهم وكيوليو على هذا الشكل هذا بحال هكا، كيولي بودره رطبه، الملمس ديالها رطب، اللي تقدري انك تقومي بها، ماشي تقومي بها، تغسلي بها وجهك وما يجرح لك لا وجهك لا حتى شي حاجة. غتاخذوا 2 دراهم البنات ديال اوراق السدر، و3 دراهم انا خديت ديال الشوفان، هي 5 دراهم كيف ما قلت لكم من المقدمة ديال la vidéo. وغادي تطحنوهم وغادي تغربلوهم وغيوليو على هذا الشكل وغتخلطوهم مع بعضياتهم. الطريقة ديال الاستعمال البنات انا كنستعملو في الصباح ملي كنفيق من النعاس، حيت déjà في الليل كنكون دايرة لوجهي pommade ديال La Roche-Posay ديال الليل، كنكون déjà دايرها لوجهي، يعني ما خصنيش تشوف ليا الشمس ولا هكا العافية البوطه ولا شي حاجة. كنغسل ضروري خصني نغسل منها باش ندير l'écran ديالي، وكنديرها في الليل، يعني ملي كنسالي الخدمة ديالي وكنجي ندخل للدار صافي وكنسالي كلشي، ملي كنبغي كنعس راه ضروري كنعاود نغسل وجهي. ولكن على داك المرطب اللي قلت لكم، ديك البوماده اللي قلت لكم ضروري، شوفوا اللي عندها شي مرطب كتستعملو عارفاه زوين كيعجبها كترتاح فيه براسها، بغيتي شي حاجة احسن، شي مرطب اللي احسن، غادي تاخذوا هذيك البوماده اللي غادي نخلي لكم كما قلت لكم في الاخر ديال la vidéo، راه غادي نخلي تصويرتها. المهم كيولي الملمس ديالهم بحال هكا رطيط بزاف، شفتوا كيفاش داير. انا غادي نطبقو معكم ان شاء الله. انا حطيت الماء، بسم الله، غادي نهز واحد شوية بحال هكا بحال هكا، يعني طبيعة الحال هادشي غيدار في الدوش، يعني ملي تبغي تغسلي في الدوش. انا غير على الكاميرا غندير شوية ديال الماء بحال هكا، وغادي نبقى نحك بحال هكا حتى يولي بحال كيرغوي. هو الشوفان كيرغوي شوية، هو اوراق السدر راه كترغوي حتى هي بحال هكا. طبيعة الحال كما قلت لكم في الدوش حتى تزايل لكم الدنيا كما درت انايا بحال هكا. وغديري لوجهك كتغسلي بحال كتغسلي بشي gel nettoyant. اصلا هذيك الريحة ديال اوراق السدر غزاله، وتا الشوفان حتى هو بحال هكا غتغسليه عادي بحال درتي gel nettoyant في يدك غتغسلي بهذا عادي بحال هكا صافي. وغتشلي وجهك، ديري المرطب كما قلت لك. خليكم معايا نمشي نغسل وجهي ونمشي. وهنا رجعت لكم البنات من بعد ما غسلت وجهي. صراحة عرفتو واحد الرطوبيه راه ما يمكنش، بحق الله واحد الرطوبيه زوينة بزاف. صراحة كنتمنى انكم تجربوا هاد le gel nettoyant، راه غزال والله غادي ترحموني عليه. بالنسبة للبنات اللي وجهها ديما كيكون عندها مزيت بزاف وهذا كينشف نيت، وفي نفس الوقت راه ضروري قلت لكم من المرطب، ضروري من المرطب البنات. غتهلاو ليا في راسكم، ومع فيديو جديد ان شاء الله غادي ندير لكم ان شاء الله. بغيت ندير لكم واحد الوصفة بزاف ديال البنات قالوا لي ديريها لينا، انا كنديرها حتى كنكون خارجه، حيت. حيت ما يمكنش ديريها كل يعني يوميه، ما يمكنش ديال السنان، ديال التبييض ديال الاسنان. حتى كنكون خارجه عاد كنديرها، وكيسولوني البنات شنو دايرة سنيناتك، شنو دايره. غادي نشاركها معكم ان شاء الله الفيديو اللي من مورا هذا، الا كتب الله غنشاركها معكم. بغيت شجعوني شوية البنات، والله الا يديا بحال باردين من الناحية ديال les vidéos، انني كنخرج وكندير هذا ولكن ما كنعكز نبقى نصور وهذا. صافي البنات، غتهلاو ليا في راسكم ومع فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش انكم تبارطاجيو la vidéo ديالي مع الناس اللي كتعرفوا ومع الحباب، commentaire زوين و partage و j'aime، والله يخطيكم، وتصبحوا على خير. سلام.